بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا، يا الخوا يا الخواتات. المقاومة دائما معاكم كالعادة يا دادا، كما يقول خويا راه غايب رضا وماهوش بعيد عليا ولا ما يسقسيش عليا. راني مسلم عليك خويا. الموضوع اللي راح نتكلم فيه اليوم هو موضوع تاع المهرج الشيخ النوري ولا النوي، الشيخ النوي. تسمى نأكد عليها باش ما نعاودش l'enregistrement، ما نعطولوش قصة أكثر من اللي يستاهلوا. قبل ما نهضر على هذا الشخص هذايا المهرج، نحكي على القناة اللي يخدم فيها اللي هي بور تي في. بور تي في حنا من قبل 2000، في 2010 هكذاك، كان واحد الفنان جزائري ما نذكرش اسمه باش ما يقوليش علاش راك تدخلني في les conflits، راك تعرف les Algériens يتوسوسوا بالخف. دار غنية شابة بزاف راب، والغنية هذه تسمى هو راح باش يعطيها لهم في باري، باش هذاك الوقت كانوا مازال ما جاوش للجزائر، كانوا بور تي في بور اف. قالوا له احنا ما نجوزوش هذا النوع تاع الاغاني، وغنية وطنية و titre تاعها بلادي يعني mon pays، ما حبوش sans pitié، عكسوه direct. ومن بعد جاء الربيع العربي هذايا واتباعه وما يشبه ذلك وكل الاشياء التي تذهب معه. mais رانا نشوفو بزاف خونة وناس كانت تخدم contre l'Algérie ومازالها تخدم contre l'Algérie، هما المستفادين من بزاف حوايج تحت غطاء زعما معليش ديمقراطية وحرية التعبير. اسمح لي خويا، حرية التعبير عندها قوانين، حرية التعبير عندها قوانين، وحقوق الإنسان عندهم مبادئ، وماشي اللي يدير حاجة تسمى شغل normal يدير واش يحب تحت حقوق الإنسان وتحت حرية التعبير. اسمح لي يا خويا. والقناة هذه بور تي اف ام كانوا راح يديروا faillite، واللي رفدوهم اللي دعموهم ماشي جزائري، واللي حاب يبحث في هذه القضية يبحث وحده باش ما تدوش كلامي. انا انسان بالك مهبول ولا معترف ولا، روح بحث وحدك بالعقل على هذا البوغ افام هذه اللي تكريات في سنة 1900 على ما أظن، 1989 في فرنسا. ومن بعد شغل chaque fois كانت طيح وتنوض، طيح وتنوض، حتى دركا ولات TV في l'Algérie. الخدمة ديالها c'est le même style تاع المغاربية، c'est la même chose، طريقة واحدة في العمل، même في التهريج طريقة واحدة. فيما يخص التهريج، واحد مهرج زعما واحد عنده un don يضحك الناس، ال don هذاك limité parce que حنا la plupart ماشي créatifs، يعني ما يخترعوش، ما كاش casting، ما كان والو، غير طبع برك، المهم خلصوا وخليه يهضر، ما ينتجوش، ما كاش الناس اللي عندها créativité، والناس اللي عندهم ويخدموا ما يخلوهمش يخدموا، معروفة هذه من بكري هكذا، ماشي حاجة جديدة. ولو مانيش المنشر، راني نحكي واش أنا نآمن، تسمى واش نشوف، ما نقدرش نحكي واش تحب، بالك راني غلط، mais على حساب واش راني نشوف هذه هي. وهذا النوي هدايا يستعمل واحد l'accent زعما تاع يا فاطمة وين تسكني في la cité des bâtiments في الخامس يا ميطاج، عندنا الماء في الحيط والتريسينيتي في الحيط تفهموا ولا هذيك المعرفة. ويا سيدي واش تراكم؟ فهمت ولا؟ وكاين بزاف des Algériens des dons اللي يخدموا خدمة خير من هذه ونعرفوهم، يعني باش هو ماشي معروفين، تسمى بيناتهم بيناتنا je veux dire. هاد السيد les premiers temps كان عنده زعما ضحك شويه، بصح دركا خريط تحتك، راك غير طرش. دركا باين باللي راك تخدم في مشروع صهيوني بحث عيناني، والشبعه بنت الكلب هي اللي دارت لك هذا. انت والله ما تحشم، والله الاصل تاعك ما عندك اصل تاع الرجاله، فهمت ولا؟ قاعد تلعب فيها زعما شغل نتايا عندك الحلول، وانت باش تزيد زعما، باش زعما بالضحك تزيد الهم على الناس، زعما راك تحلب فيهم شغل هما ماشي محلبين، على بالهمش بلي ما كاش الحليب ولا راهي كاين ازمة تاع الحليب. الحليب الازمة داروها عباد كيما نتوما، les gens comme vous هما اللي يخلقوا هذه المشاكل تاعهم. شواكر هذا saboter، هذا كسر له باش ما كان والو باش يدوروا عليه. عقلية تاع الزبل كاع كيف كيف، ما كاش واحد فيكم تخلوه يخدم وحده هكذا normal، اعطوا له الوقت تاعو باش يخدم، غير التكسار كسر ونكسر. والشبار كاع هذوك اللي تحلبوا كاع بوشكاره، داير شكاره خلاص ولا يشوف روحو شغل حاجة كبيرة. ما تخافش ربي انت، ما بالكش بلي ربي دوك يبعث لك عدسة الزط تحبس ولا ما على بالكش، مازال ما تكاكيتش. الشيخ النووي هذا الكعبة هذايا الشبرق، ويضحك على الشبرق parce que يستعمل طريقه زعما يهدر شغل شبارق، وهو كعبه مليار في الساعة، شغل باين باللي نتايا شوف خو نتايا الشبرق كيما صاحبك تاع المغاربية اللي كان يلبس les tricots تاع l'équipe nationale زعما مسخ ويضحك زعما يعكي على les supporters algériens باللي مسخ ومقوده عليه وراه ي supporter في l'Algérie. ايوا علاه لا يحب l'Algérie تسالو، تسمى même حب الجزائر حبيتو يحبسوه، باينة بلي راكو تحوسوا على خلاها شغل ماذا بكم تتخلط تا ترفد شكارتك اللي راه في الانجليز اللي راه في فرنسا وحاشيها وها انتيك. وانت يا الفايح يا الشيخ النووي الا بروماو لك فيزا تسمى الا تخلط تقلع ولا وين راح تروح؟ تهرب من الحبس وين تطيح خو؟ طيح في بابه. هذه ديرها ملح في راسك، اللي يخرب البلاد ويهرب ويقول خلاص سلكت، اقسم بالله غير راه غلط، قسما بالله غير راكو غالطين كاع، وربي عالم واش كاين. en tout cas انا على بالي بلي مانيش نظلم فيك parce que عطيناك وقت طويل، تبعناك شفناك كيفاش راك تخدم، بصح راك تخدم بطريقة صهيونية بحثه، راك تخدم باش تخلط، راك تخدم باش ينوض الشعب، ودايرها بطريقة شغل تاع مهزله وكامل، وكاع راهم يشوفوا فيك، تسمى راكم تضحكوا فينا علينا كاع le monde تاع الحمير اللي تبعوكم. هذا واش راك دير، وراكو تزيدوا غير في السموم تاعكم باش الناس تزيد تكره اكثر واكثر، راكو تزرعوا في التشاؤم والحقد والكراهية بين الناس، وزعما فكاهي. عندك شوف مانيش عارف، انا مانيش حاب نغلط، اقسم بالله مانيش حاب، parce que vraiment بزاف منك كاين بزاف كيما نتايا ولاو كاين بزاف شغل شواكر مطلصين، دير واش تحب واحد ما يهضر معاك، وتحت دائما غطاء وشنو؟ حرية التعبير وحريه الابداع وحريه الصحافة وحريه وحقوق الانسان، كاع كيف كيف. mais انا نقول لك حاجة، هذا كاع ماشي حقوق الانسان، انت راك دير في النميمة وراك راك تزرع في التشاؤم، وراك تزرع في الكراهية، وراك تزرع في الحقد، وراك تنوض في الناس contre ال régime، contre ال système. هذا واش راك دير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.